اللي قال ان الجواز ده نعمه ياخد جايزه. نعمه ايه؟ ما بتدومش غير شهر واحد اندامت بس. يا راجل شهر؟ انت بتتكلم كلام غريب يا حنفي، الجواز يدوم شهر؟ ها؟ انا ليا واحد صاحبي قعد متجوز 3 سنين يا حنفي. 3 سنين؟ اه 3 سنين. 3 سنين؟ 3 سنين لا اشتكى ولا فتح بقه ولا كلمه، الله اكبر كده. 3 سنين. كده. امال ايه؟ 3 سنين. في عيال يا استاذ بتستحمل. احنا بقينا هنتجنن عليه ابن 3 سنين كده، ما تهزش. 3 سنين متجوز. 3 سنين. بس بقى اتجنن وجاله تخلف عقلي. ولين عظام وكساح وحول لسنتين ومات.